السلام عليكم ومرحبا بكم خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نوجد معكم واحد الوصفه ديال الشريحه اللي زوينه بزاف للرواح ويعني الكحبه السعال، وكتقوي المناعه وزوينه حتى للدري صغار صايبه تختي لولادها وكتعطيها لهم. وزوينه هاد الوصفه بزاف بزاف اخوتي، وكما قلت لكم كتقوي المناعه وزوينه للبرد والكحه. تبعوا المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه هنايا خديت 6 ديال الحبات ديال الثومه. كيف ما كتشوفوا خدينا 6 الحبات ديال الثومه تكون حمراء، يعني من الاحسن الثومه انها تكون حمراء و يعني هي اللي مزيانه. خدينا هنا شريحه هاد الكميه اللي كتشوفوا درنا فيها 6 ديال الثومات. يمكن لكم ديروا كتر ديال الثومه، راه ما كتبانش فيها خوتي، غير تبعوا الطريقه وان شاء الله يشافي الجميع وزوينه بزاف. هنايا وضعنا في كاسرونه الماء يغلى، غنوضعوا فوق الكسكاس. يمكن لكم ديروا في كوكوط في اي حاجه، مهم بغينا الشريحه تفور. هنايا غنوضعوا الشريحه تفور او تفورك واحد شنو كيقول ليها، وغادي نوضعوا اكيد الثومه معها. وعلى ما طيب لينا الثومه، هانتوما طابت لينا الثومه هنايا كيف ما كتشوفوا كنقلبوها كنلقاوها طابت. غادي نحيدوها وغادي نوضعوها ان شاء الله في اناء او في طبسيل. كما كتشوفوا كما قلت لكم تبعوا هاد الطريقه وديروها لولادكم وحتى نتوما اكيد غتعجبكم. بقى تاخذوا معلقه يعني فاش تبغيو تنعسوا او ولادكم يبغيو ينعسوا عطيوها لهم، راه صحيه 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 بزاف صراحه الله، وزوينه في المذاق وما كتبانش فيها الثومه. صافي هنايا غادي نوضعوا زيت الزيتون او زيت العود او الزيت البلدي، ياك واش شنو كيقول ليها، وغادي نمعسوها هكا. واللي ما عندوش هذه يمعسها بالفورشيط او يديرها في مولينيكس او يديرها في الهاشوار. المهم الغرض ديالنا انها تطحن مزيان، هي الغرض ديالها. ها نتوما كيف ما كتشوفوا بعد ما معسناها مزيان مزيان كيف ما كتشوفوا معنا، غادي ندير لها هكا. المهم وغادي نكبوا زويته من الفوق. يمكن لكم نتوما ما تكبوهاش. بالنسبه هنايا اللي بغيتو تحتفظوا بالشريحه يعني مده طويله، ديروا لها الزيت بحال هكا من الفوق، وتكون في قرعه زجاجيه او بحال هذه. تكون زجاجيه وتكون محكمه الاغلاق الا بغيتو تحتفظوا بها مده طويله. اما الا بغيتو ديروها زعما غير بقاو تاكلوها كل نهار وكميه قليله فماشي مشكل، بحال هكا الزاج فماشي مشكل ديروها غير يعني واخا تكون زجاجيه. نتمنى من هذا الفيديو ينال اعجابكم، ما تبخلوش عليا خوتي من لايك ديالكم والتعاليق ديالكم، وشكرا لكم. كانت معكم رشيده فيلالي والى اللقاء.